مرحبا. في هذا الجزء غادي نتكلموا على ندخلوا اللب ديال المشكله ديال التوجيه، القلب ديال المشكلات التوجيه، وغادي نحلوا هذا المشكل. المشكل اللي واقع في اللب ديال التوجيه هو الخوف من الغلط في التوجيه. الخوف من الغلط في التوجيه، الخوف اللي من الغلط في التوجيه اللي كيعطيك داك التردد انك باش ما تاخذش واحد القرار، لا خليه بلا ما ناخذ القرار اليوم، خليه تنعاود نتشاور مع فلان، خليه تنتشاور مع فلانه، لا هو كاع تشاورتي خديتي واحد القضيه، لا ونشوف واش ردت عليا هاد ليكول، لا نشوف واش ردت عليا هاد ليكول. عرفتي جندو عرفتي شنو ندير؟ صاحبتي راه دفعت لهاد ليكول في طنجه، انا غنمشي نعاود ندفع لها انا ونشوف على الله، ما تعرف يمكن هي هذيك، يمكن صاحبتي كتعرف احسن مني، وكتبقى كدور في هذه الدوامه ديال من هنا ومن هنا. تنسمع حنا دير القضيه ديال الديب مول جرادتين، تنقول الديب تابع جوج ديال الجرادات، كيمشي عند واحد الجراده كيبغي يشدها، كتبان ليه الجراده الاخرى تيجي ديك الطران يطمع في الثاني، تيمشي عاوتاني عند الثانيه، تيبقى يتابع الثانيه، تضرب ليه الاولى اكسيتيرا، تيبقى بيناكم. دونك القضيه هي انه غادي نمشيو حنا كيفاش غادي نحيدوا هذا الخوف من الغلط في التوجيه، غادي نديروا عليه بروجيكتور، غادي ندخلوا معاه في التفاصيل، غادي نضويو مزيان كاع داكشي داك الظلام اللي حيط به، بحيث يبان لنا فين كاين المشكل. انا كما كتقول مادلين اولبرايت وزيره الخارجيه ديال لي زيتازوني في التسعينات، كانت كتقول لو ديابل اي دون لي ديتاي، لو ديابل اي دون لي ديتاي، the devil is in the details. دونك حنا غادي نشوفوا هاد التفاصيل بوحده بوحده، وباش نحيدوا هذا المشكل. لانه يمكن انت دابا انطلاقا من الجزء الاول والجزء الثاني ديال لا فورماسيون بداو كيتعزلوا لك واحد جوج ولا ثلاثه ديال الاتجاهات في التوجيه مزيانين مخيرين، كيبداو تيبانوا لك، تعزلوا على كاع دوك 7000 ولا 8000 اختيار اللي كاينين في الجهه الاخرى. دابا شنو كتقول واش هاد الاختيارات هما مزيانين، واش نقدر نثق فيهم، واش فريمون نتلاح، واش نتلاح. دونك الهدف ديال لا فيديو هو اننا نجاوب على هذا السؤال، وغادي نشوفوه من 3 اونغل ديفيرون. غادي نستعملوا لا ميثود ديال لي 3 سيركل. المشكله دابا انه في قضيه ديال التوجيه ثقافيا عندنا بقى كتحس بحال الا كاينين في العائله كاينين شي وحدين كنسميهم العديان، شي وحدين عرفتي بحال هازين عليك فراده، كيتسناوك غير تغلط باش ينزلوا عليك بوم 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 بوم. يمكن انت عندك شي وحدين بحال هادو تيطلعوا عليا الصداع للدماغ، هادو تيجيبوا لي التمام، لانه انت ديجا ما بغيتيش تاخذ واحد القرار ديال التوجيه بالعنف وتدبز عليه وتقاتل عليه مع الوالد مع الوالده، تيخسروا عليك تيصرفوا عليك فلوس، وفي الاخر تلقى راسك واحل. انت ما بغيتيش توقع في هذا الشيء، تينوض هذا مرضي الوالد تيقول لك لا صاحبي تساهل التوجيه، عرفتي اش دير؟ شوف داكشي اللي كيبغي السوق ديال العمل، تقول ليه اين السوق ديال العمل. وكنعرفوا ان لي زينيرجي رينوفلابل خدامين الانفورماتيك غاديه للقدام، كنعرفوا ان لي زانجينيور اللي كنعرف خدامين، كنعرف ان لا ميديسين لا فارماسي كلشي خدام. الوغ إن سوق ديال العمل كتهضر، اجي هاد خينا ما شافش اصلا اشنو ليكزرسيس اللي درتي على تين واي بي او، ما شافش الطريقه ديالك، الشروط ديالك اللي بغيتي في الخدمه ديالك، ما شافش هاد القدرات اللي تقدر تعطي انت، ما شافهمش، ولكن شافك بحال هكا فلان السي محمد هي ولد خويا بوف ويحكم عليك، حكم عليك، يمكن حكم عليك بداك داكشي اللي كان هو بغا في التسعينات وما صدقات ليش، يمكن حكم عليك بداكشي اللي كان بغا هو في الثمانينات وما جابش النقاط ديالو. دونك خلينا هادو اكوتي، هادو خليو هادو اكوتي. اللي غادي نتكلموا عليه اليوم هو لا ميثود ديال لي 3 سيركل. لي 3 سيركل غادي نشوفوا توجيه من 3 ديال النواحي، والهدف ديالنا من هذا انه في التوجيه ديالنا يكون عنده واحد 3 ديال الشروط كبار، واحد كبير مهم ومن بعد واحد جوج اخرين حتى هما اساسيين.
لان الهدف هو اننا ما نطيحوش في اشنو كنسميه انا مثلث الضياع. لو تريونغل دي بيرمود. لو تريونغل دي بيرمود كتعرفوا هو داك لو تريونغل اللي كاين بين في التحت ديال لي زيتازوني، بين لا فلوريد وبين لي زيل دو بيرمود وبين بورتوريكو. دونك لو تريونغل اللي تقريبا عرفتي راه غبروا فيه des navires de guerre, غبروا فيه des paquebots de plaisance كبار، يعني باطويات كبار غبروا فيه دي طيارات دي زافيون دو شاس. في الحرب العالميه الثانيه كانوا غبروا 5 افيون دو شاس في نفس الوقيته، دخلوا لتما وما يغبروا في الرادار، ما عمرهم لقاوهم. واغلبيه ديال داك لي نافير اللي غبروا دايره ما عمرهم لقاوهم. هذا راه من 1000 كنتكلم عليك من 1800 تقريبا اون لابيل كوم سا حتى لو ديرني لا ديرنيير ديسباريسيون جو بونس في 2004 ابو بري اللي كانوا غبروا فيها شي 3 بيتي افيون في نفس العام، واحد مورا واحد. دونك الفكره ديال انه التوجيه ديالك الا ما كانش كيحترم هاد لي 3 سيركل غادي تطيح في هذه المشكله ديال مثلث الضياع. يعني غادي تمشي للضياع، عرفتي مثلث الا تيغرق لك واحد الجهه من المثلث في وسط البحر بحال هكا. دونك الهدف ديالنا هو اننا غادي نيدونتيفيوهم بواحد وغادي نديرو دي زيكزرسيس في كل سيركل من هادو بحيث نلقاو لورينتاسيون ايديال ديالك غادي تكون في لانترسيكسيون ديال لي 3 سيركل، يعني في التقاطع ديال دوك لي 3 سيركل في الوسط، تما غادي يكون احسن اختيار ديالك في التوجيه. نبداو بلو بروميير سيركل اي لو بلوز امبورطون هو لو سيركل الفوقاني. لو سيركل الفوقاني هو ديالك انت، سي توا لو سيركل سميتو انت. علاش انت مهم؟ انت مهم لانه انت اللي غادي تعيش في هذا نهار بالنهار، ساعه بساعه، دقيقه بدقيقه هاد لورينتاسيون ديالك. بطبيعه الحال انت اللي كل نهار مع 7 الصباح غادي تفيق الصباح بجبج باش تفطر، باش تمشي للخدمه، باش تحل جميع دوك المشاكل اللي غادي يوقعوا في الخدمه عندك بوندون هاد لي 40-50 بروشين زاني. انت مهم لانه انت ايضا من جهه اخرى انت اللي غادي تستافد من داك الايفون اللي غادي تشري، انت اللي غادي تستافد من دوك لي فواياج اللي غادي تسافر، انت اللي غادي تكون، انت اللي غادي تاكل كاع دوك الشيوات الزوينين، انت اللي غادي تعيش ديك الحياه في ديك الفيلا، في داك لابارتمون، في جو سي با في نيويورك، في باريس، في البلاصه اللي اختاريتي انت في التوجيه ديالك. دونك انت مهم في هذه المعادله، انت مهم في لا ميثود دي 3 سيركل. اي جوستومون داكشي علاش خدمنا في لا ميثود تين واي بي او. لا ميثود تين واي بي او هي 50% من تكلمات لينا على الحوايج اللي بغيتي، فين بغيتي توصل، على الورك، على الفاميلي، على السبيريتوال، على المنتال، على الريليشن شيب ديالك. دونك شفنا هاد لا بارتي ديالك انت على التوجيه ديالك انت. دابا غادي ندوزو لون دوزيام بارتي وغادي نشوفو فيها 3 كيستيون، 3 غروس كيستيون، وغادي نبداو بواحد ان اكزرسيس سامبل. سي ان اكزرسيس اللي غادي نعطيك واحد 10 ديال الحوايج، 10 ديال الحوايج متعلقين بالاورينتاسيون ديالك، متعلقين بالخدمه ديالك من دابا 5 سنين، من دابا 10 سنين، وبغيتك ترتبهم من 1 حتى ل 10. رقم 1 هو اللي غادي تعطيه الاهميه، الطب ديال الاهميه. رقم 10 هو اقل حاجه في الاهميه. ممنوع انك تقول لي هاد 3 غادي نديرهم في رقم 1. ممنوع انك تجمع لي بحال هكا، انك تقول لي لا عرفتي انا هادو عندهم نفس الاهميه. لا، كاين 1 اهم، ensuite 2، ensuite 3، ensuite حتى ل 10. اوكي مزيان. الوغ نعطيهم لك هادو. الوغ السلطه، الترتيب عشوائي. الوغ هاد 10: السلطه، تسافر بزاف، الشهره، المنصب، تتلاقى مع الناس،
الفلوس كل نهار شي حاجه جديده يعني اون نوفوتي. المنافسه والتحدي لا كومبيتيسيون وبزاف ديال العطل. انا ما عرفتش واش قلت لك 10 ولا قلت لك ولا عاودت شي وحدين بون نعاودهم دون لوردر دون كيما كتبتهم انا باش ما تخربقش. السلطه الفلوس تتلاقى مع الناس، الشهره تعاون الناس، بزاف ديال العطل، المنصب تسافر بزاف، المنافسه والتحدي، والعشرة هي كل نهار شي حاجه جديده يعني دو لا نوفوتي. اوكي دونك بغيتك تقيد هاد العشرة، تحبس لا فيديو تقيد هاد العشرة ودير من واحد حتى العشرة ودير في الواحد طوب ديال الاهميه من هادو تلصقوا في واحد، اونسويت جوج، اونسويت ثلاثه، اونسويت اربعه، اونسويت خمسه حتى العشرة. من بعد اون فوا تساليهم عاود رجع قرا لا ليست كلها من الفوق حتى لتحت وقول واش هاد 10 يقدر يكون 9 او لا واش هاد 5 نقدر نطلعوا الرقم واحد، وبقى كتخدم فيهم حتى تلقى واحد الترتيب ديالهم من واحد حتى العشرة اللي يعجبك 100%، تقول هذا هو الترتيب اللي فريمون كنحس به انا. اوكي دونك حبس لا فيديو هنا اي tu fais le travail. مزيان très bien. On continue donc دائما avec un exercice اللي متعلق بك انت. بغيتك تاخذ واحد الورقه تكتب في الفوق je sais faire. الوغ بغيتك تكتب لي واحد 10 ديال الحوايج اللي انت كتعرف ديرهم احسن من اي واحد في العائله، احسن من صحابك، احسن من باك واحسن من امك. 10 الحوايج اللي مجهد فيهم انت، اللي واعر، اللي كتعرف ديرهم مزيان. داكور ماشي بالضروره متعلقين بالقرايه ولا بالخدمه ولا شي حاجه سيريو، ماشي بالضروره شي حاجه سيريو. دوك 10 الحوايج اللي كديرهم انت واعرين. تقدر تكون منهم انا كنعرف الرسم، تنشد شي تصويره ونرسم لوجه ديال شي واحد، رسمو احسن من اي واحد في العائله عندي. تقدر تكون كنعرف نعاود النكات في العائله كلها، هما الوالد والوالده ما كيعرفوش، انا واعر كنعاود لك شي نكته تشتت بالضحك. تقدر تقول لي انا كنعرف نطيب، داكور كنعرف نطيب يعني الطياب تندير شي طاجين ما كاينش، ولكن ما تبقاش تقول لي واحد كنعرف نطيب الطاجين، جوج كنعرف نطيب سباغيتي، ثلاثه كنعرف نطيب الكبده والشحمه بولفاف. لا دونك دي دومين ديفيرون. داكور الهدف ديالنا نشوفوا دي دومين ديفيرون. تقدر تكون انا كنعرف تحت ما يقدر يقول لي انا اوعر واحد في العائله في الفيسبوك، انا اوعر واحد في العائله في الواتساب، صا ما كاينش اون بو با دير، ما نقدرش نقارنوك مع شي واحد اخر في فيسبوك، انت كدير 10 السوايع كاين اللي تيدير 12 ساعه. داكور ولكن شي حاجه اللي انت معروف بالعائله. تقدر تعاون بالحوايج اللي تيقولوهم لك الناس، تيقول لك انت والله الا هاتي بخير كديرها مزيان، او لا انتيا عرفتي ناضيه عندك هادي منين كتصايبي شي كنصيفطك للصالون تسوقيه وتنقيه وتا هذا كتخليه ناضي ما يدوش واحد من وراك ويحرك شي حاجه بيان، كتخليه نيكال. دونك 10 الحوايج اللي انت ولا انتي احسن وحده فيهم في العائله كلها، احسن من باك، احسن من امك، احسن من خواتاتك، احسن من اخوتك. اوكي دونك كتبيها ومن بعد عاودي ارجعي لا فيديو. مزيان ندوزو دابا السؤال الثالث اللي متعلق بك انت. الوغ بغيتك تكمل هذه الجمله وتكملها ب10 ديال الحوايج، يعني 10 ديال الانواع ديال الناس اللي تيكملوا هذه الجمله. الجمله هي انا انت ما كنحملش بنادم اللي 3 نقاط دو سسبونسيون، ما كنحملش بنادم اللي تقدر تكمل اللي فيه العياقه، كنحملش بنادم اللي ماشي جدي في الخدمه ديالو، يعني كتعطيه الخدمه تيبقى كيتفلى وتيتحلون عليها. داكور او لا ما كنحملش بنادم اللي تيكذب، او لا ما كنحملش بنادم اللي عرفتي انفيديل.
اكسيتيرا. دونك عندك 10 ديال الجمل بون بغيتك تكملهم. انا ما كنحملش بنادم اللي وتكمل 10. اوكي يلا حبس لا فيديو وجاوب على لا كيسيون. مزيان تري بيان. دونك دابا درنا لو تور على لو سيركل ديالك انت. لو سيركل اهم سيركل قلنا لو سيركل لو توا. هاد لو سيركل اللي بين قوسين بالنسبه لي دو زوطخ سيركل، هاد السيركل ديالك انت فيه 33% وكيقدر يمشي حتى ل 53%. يعني هاد لو سيركل ديال كل المعلومات اللي عليك انت والشخصيه ديالك انت بالضبط في التوجيه كتوصل حتى لاكثر من النص ديال الاتجاه ديال التوجيه ديالك. دونك داكشي علاش عطينا بلان ديكزارسيس باش نفهموا باش نخرجوا الشروط ديالك انت بطريقه مباشره وبطريقه غير مباشره. اوكي مزيان. دوزو دابا لو دوزيام سيركل. الوغ لو دوزيام سيركل شكون اللي كاين في هذا لو دوزيام سيركل؟ كاين فيهم لي بارون الوالدين موالين الدار، الوالد والوالده. الوالد والوالده وموالين الدار مهمين بزاف في التوجيه، لانهم من جهه هما اللي غادي يخسروا الفلوس، غادي يحطوا زرقات وحده فوق وحده باش تقرا انت في هاد 50 ولا 10 سنين الجايه. دي من جهه. من جهه اخرى هما اللي شافوك انت ملي كانت عندك 20 سنتيم في الطول ديالك، غادي كتكبر حتى وصلتي لدابا. دونك عارفين لي بوين بوزيتيف ديالك، عارفين لي بوين نيجاتيف. دونك يقدروا الا نسيتي انت شي بوين في لورينطاسيون ولا هذا هما غادي يفكروك فيه. دونك الراي ديالهم حتى هو مهم من هذه الناحيه. واخيرا راه هما اللي غادي يساندوك معنويا، هما اللي غادي يشجعوك في خلال كاع دوك لي زيتود ديالك في 50 ولا 10 سنين الجايه وما باقي ان شاء الله. دونك مهم الراي ديالهم في التوجيه. دونك داكشي عندهم سي لو دوزيام سيركل. لو دوزيام سيركل سي لي بارون موالين الدار. دونك غادي نمشيو فون ديتاي، غادي ناخذوا بعض المعلومات عليهم لان خاصنا ناخذوهم بعين الاعتبار حتى هما. الوغ اول حاجه بغيتك تكتب اشنا هما الاحلام ديال الوالد والوالده بالنسبه ليك انت في التوجيه. يعني اشنو بغاوك انت دير في التوجيه، شنو باك بغاك انت دير في التوجيه، شنو امك بغاتك انت دير في التوجيه. يمكن ما عندهمش حاجه واحده، يمكن جوج الحوايج كل واحد فيهم كتبهم. اوكي بالزربه. دونك بغينا ايضا نعرفوا اشنو كانوا هما بغاو يديروا فاش كانوا في الباك. اشنو هما الاختيار، شنو هما التوجيه اللي كانوا بغا يدير باك فاش كان في الباك، امك فاش كانت في الباك. بون يا اما ديجا قالوا عليك شحال هادي في التوجيه، انا فاش كنت اولدي بلاصتها كانت درت هادي، كنبغي ندير هادي وبغي ندير هادي وبغي ندير هادي، اولا ما عرفتيش. وفهنا الحل البسيط والسهل هو انك تحبس لا فيديو دابا وتمشي تقلقب على الوالد. بابا فاش كنتي انت في الباك اشنو كنتي بغيتي دير، اشنو عمرتي في التوجيه ديالك، شنو هما لي كونكور اللي دوزتي، شنو كنتي بغيتي دير. الوالده وكل كملتي قرايتك فين تمشي، شنو كان عاجبك، علاش. بغيتك تنوطيهم ليا اشنو كانوا الوالدين ديالك بغاو يديروا في التوجيه ديالهم. مزيان. حاجه اخرى اساسيه خصنا نعرفوها، شحال الوالدين يقدروا يخسروا عليك ديال الفلوس في القرايه ديالك في هاد 5 سنين ولا 10 سنين الجايه. شحال ديال الفلوس؟ جينيرالمون الوالدين يقدروا يمشيو معك في المصاريف حتى 30% من الصالير ديالو. يعني الوالد الا تيشد مثلا 10000 درهم يقدر يمشي معك حتى ل 3000 درهم في الشهر يحطها عليك. دونك تاخذ 3000 درهم انت غادي تضربها في 12 شهر غتعطيك واحد 36000 درهم، يعني قريب 3 مليون ونص. يعني الوالد يقدر يمشي معك حتى 3 مليون ونص. وعلى حسب هنا على حسب العلاقه ديالك بينك وبينه، على حسب ايضا الثقه اللي كاينه بينك وبينه. الا كانت الثقه في واحد الطوب مزيان يقدر يمشي معك حتى ل 50% من الصالير ديالو، يعني يقسم معك المنظور ديالو. يعني مثلا بالنسبه لي انا فاش كنت مشيت لفرنسا في ليكول دانجينيور الوالد كان كيصيفط لي 5000 درهم. الوغ كو بون الوالد استاذ ديال التربيه الاسلاميه في الليسي
كنتي شد 10000 درهم، دونك كان كيقسم معايا النص ديال الموندو ديالو كيصيفط عليا بون في فرنسا. بون هنا كانت ثقه كبيره بين الوالد والوالده، كان العلاقه مزيانه، عرف ان كل درهم من دوك ال 5000 درهم وكيمشي اما للكرا يا اما الماكله يا اما هذا، ما كيمشيش ما كنطحنوش في اللوطو ولا كنطحنوا في حوايج اخرين. دونك كانت واحد العلاقه ديال الثقه ديال انه دوك الفلوس ملي غادي نصرفهم على هاد ولدي غادي يستافد منهم، غادي فعلا يخسرهم على قرايته، غادي يجيب ليا شي ديبلوم مزيان من تما. دونك هنا هذا سؤال خاصو يتطرح عليك وخاصك تمعن فيه مزيان، واش بيناتكم العلاقه ديال انه الوالد يخسر عليك الفلوس؟ لانه مفهوم انه واحد الدري اللي تيجي عند با تيقول لي با خصك تحط عليا واحد 7 مليون في العام ونبدا نقرا في الاركيتكتور بريفي والله اعلم ندير بريمير اني والدوزيام اني ونجرب، نقدر تعجبني نقدر نكمل نقدر نحبس وندير حاجه اخرى. ما يمكنش نحط عليك 14 مليون على قبل باش تجرب، سي نورمال. او لا ما فطاقتوش واحد موظف تيري 7000 درهم وانت بغيتي يصرف عليك 5000 درهم في الشهر، ما يمكنليش بالنسبه لك في هذه الحاله. بوتيتر الحل هو انه تعاود داك الباك حور وتجيبو بواحد النقطه مزيانه باش تمشي للايكول بوبليك ما تدوش للبريفي. داكور. دونك هنا اساسي هذه النقطه ديال الفلوس، لانه فريمون خاص 5 سنين راه ماشي سهله، 5 سنين راه طويله، تقدر تكون 7 سنين تقدر تكون 8 سنين تمشي حتى للدكتوراه. دونك خاصه القضيه ديال الفلوس تكون مهني فيها. اوكي سينو الا كاين مشكل ديال الفلوس نقدروا نتكلموا عليه غنتكلموا عليه في الجزء الخامس ديال العقبات وكيفاش نتجاوزوا هذه العقبات ديال الفلوس. دونك هنا بغيتك دابا تشوف 30% ديال الصالير اللي يقدر باش يعاونك الوالد ديال شحال، ضربها في 12 شهر وتلقى واحد العدد وتشوف شحال، وعلى حسب العلاقه تقدر تمشي حتى ل 50%. دونك دير القياس ديال 30% شحال، القياس ديال 50%، وغادي يبان لك شحال يقدر يخسر عليك في هاد 5 سنين ولا 10 سنين الجايه. مزيان. ندوزو لان اوتر بوين امبورطون. الوغ انا بغيتك تجاوب على واحد السؤال سهل. بغيتك تبدا تفكر جمل كان تيقولهم الوالد والوالده عليك انت من ناحيه القرايه. جمل يعني جمل بحالاش على وسورتو على لورينتاسيون ديالك. مثلا كاين اللي تيقول لوليداتو ولدي انتيا بغيناك تكوني الطبيبه الاولى في العائله. كل العائله ما فيهاش الطبه، ولكن بغيناك انت تكوني اول طب، انت كتقراي مزيان ورد على بال وخدامه ومجتهده، بغيناك تكوني اول طبيبه في العائله. يمكن واحد اخر كيقول لولدو شوف ولدي انا هز غير راسك، انت غير هز راسك، احنا كافيين الحمد لله، خدمت وعندي التقاعد ديالي ونسى، ولكن انت غير هز راسك. داكور. بحال هاد الجمل اللي كيتهضروا فيها الوالدين على التوجيه اللي كيهضروا فيها على الخدمه ديالك في المستقبل. ريح مع راسك ترونكيلمون وبدا كتقيدهم، دير واحد 5 ولا 6 الجمل سور، كاينين اكثر من 10، ولكن على الاقل واحد 5 ولا 6 غتحبس لا فيديو وغادي تقيدهم ليا. اوكي مزيان. on continue avec la dernière question على لو سيركل ديال لي بارون. بغيتك تجاوب على هذا السؤال. اشنا هما الاقتراحات ديال التوجيه اللي الوالدين ضدها 700%؟ اشنا هما الاقتراحات ديال التوجيه، الاتجاهات ديال التوجيه اللي الوالدين هما اللي ضدها 700%؟ دير لي واحد لا ليست فيها 5 ديال الاختيارات. اوكي ما عرفتيش اشنا هما الاختيارات اللي هما ضدهم؟ ما سهله، غادي تمشي تسول الوالد وسول الولد اشنا هما الحوايج اللي ما بغيتي لياش نديرهم بحال الخدمه، اشنا هما الحوايج اللي ما بغيتي. غتقول لك ولدي انت ما بغي عمرك بغيتك تكون دير بيلوت بحال ولد خالتك اللي ما عمروش بعت فيه شوفان، ما عمرو كان هذا. انت الوالد تيقول لك ما بغيتكش تمشي
تمشي تقرا في فرنسا على قبال بحال ولد خالتك اللي مشى لتما دار قرا تما صدق ولا خدام تما ما بقات كتشوفو تبدلت ليه الطبيعه ما بقى كاع تيشوفها ما تيسول فيهم صافي داتو فرنسا بحال الاقتراحات اللي الوالدين ضدها 100%. اوكي مزيان. دونك هنا هضرنا على لو سيركل ديال الوالدين هو سان سيركل امبورطون كيمشي بين 10% حتى 33% على حسب واش الوالدين مركين عليك ولا عاطينك اتساع وراجعين اللور. وبين قوسين هنا ما خصكش تاخذوا بواحد الحساسيه كبيره لان الوالدين واخا ما درتيش داكشي اللي بغاو ليك واخا ما تصنتش لهم بون كيبقى والدين كتبقى عزيز عليهم وغادي تبقى مهتمين بك وغادي يخلصوا عليك لقرايتك داكور. ولكن رد البال الحوايج اللي تيقول لك ما تقدرش ديرهم الوالدين تيقول لك ما تقدرش دير هذه رد البال لانه هنا منين تسمع هذه الكلمه رجع لو سيركل ديالك انت لو سيركل ديالك انت لانك انت كتعرف راسك احسن منهم انت كتعرف راسك انت اللي عرفت شنو كاين تحت الكابو داكور. عقلتي الفراري انت اللي عارف اش كاين تحت الكابو هما كيشوفوا من الخارج والناس كلها هما كيشوفوا من الخارج ولكن انت وانا اللي كنعرف شنو كاين تحت الكابو. دونك عرفت جدتي عرفت القدر عرفت راه نموت مع واحد الاختيار الوغ كو ديما معكاز ديما ما عنديش مع القرايه ولكن الا تلاحيت في هذا اللي عاجبني ونشط معايا نموت معاه. اوكي مزيان. دونك كان هذا هو لو دوزيام سيركل ديال لي بارون. مزيان. الوغ بدا تيبان لك شي لعيبات دابا دونك في التوجيه ديالك ياك شي كاع اللي شفنا حتى لدابا مزيان انتريسون مزيان. دونك عندنا لو بروميير سيركل توا لو دوزيام سيركل لي بارون ولا هما اللي نضا ندوزو دابا لو تروازيام سيركل امبورطون اللي يحيد علينا ديك ما تنساش خدامين على الخلعه من الغلط في التوجيه الخلعه ولا الخوف من الغلط في التوجيه وعلاش خدامين. دونك حيدنا لا بارتي ديالك انت منين كتجي الخلعه منك انت حيدنا لا بارتي اللي جايه الخلعه من الوالدين وبقات لنا لا بارتي ديال لا تروازيام سيركل اللي هو اساسي في التوجيه الوغ اللي هو لو مارشي اللي هو سوق الشغل. الوغ الهدف ديالنا علاش مهم سوق الشغل مهم سوق الشغل لانه هو اللي غادي يخلصك بالفلوس على داك الدبلوم اللي غادي تجيب. سوق الشغل هو اللي غادي يخلصك بالفلوس على دوك لي كومبيتونس اللي غادي تجيب انت من ليكول داكور. كما كتعرف everyone is making money by selling something. everyone is making money by selling something. اي واحد كيدير الفلوس كيجمع الفلوس لانه كيبيع شي حاجه. الموظف كيبيع الوقت ديالو 8 سوايع في النهار 5 من الاثنين حتى الجمعه في الشهر باش وكنخلصوه في اخر الشهر تيبيع الوقت ديالو لي كومبيتونس ديالو لو ديبلوم ديالو داكشي اللي معمر في دماغه باش كيتخلص في اخر الشهر. ان انجينيور ولا دو لوت كوتي ان انتربرونور يعني صاحب مول شركه كيبيع ان برودوي ولا كيبيع ان سيرفيس ومن بعد كيتخلص منه تتخلص عليه. دونك يعني اي واحد في هذا لو دومين ديال اي واحد بون كيبيع شي حاجه في حياته ما كاينش اللي ما تيبيع شي حاجه. ثاني حاجه اللي مهمه عندنا في لو مارشي هي اشنا هو الوقت ديال لو مارشي ديال 1990 ماشي هو المارشي ديال 2010 ماشي هو المارشي اللي كيهمنا حنا ديال 2020 حتى ل 2025. دونك الهدف ديالنا في هذه لا بارتي في هذا لو سيركل اننا نتكلموا على لو مارشي اللي كيهمك انت بين 2020 حتى ل 2025 كيفاش غادي يكون في هاد لي دومين اللي خدامين عليهم. الوغ بيان سور حتى دابا من لو ديبي ديال لا فيديو دابا خدامين على 3 دومين اللي باقي قلنا غادي نختاروا منهم واحد غادي يبان لك مزيان في لا فان ديال لا فيديو في لا فان ديال هذا الجزء باش ما نمشيوش نبقاوش خدامين في السماء. غناخذوا دي زيكزامبل سامبل. مثلا انت عندك مشكل بين كتقولوا يا اما ندير انجينيور انفورماتيسيان
اولا نمشي ندفع في لا فارماسي لا فاك دو ميديسين لا فاك دو فارماسي الكليه ديال الصيدله اولا نمشي ندير في الكوميرس مثلا في الان سي جي باك بلس 5 في الكوميرس نمشي مثلا كونسيي في كليون دو كليونتيل في بنكه ولا شيف داجونس بحال هكا دونك عندنا ثلاثه تروا شوا بغينا نختاروا منهم دونك الوغ غادي نستعملوا الهدف ديالنا ان كل شوا من هادو ناخذوا عليه نجاوبوا على 4 ديال لي كيسيون 4 ديال لي كيسيون على كل دومين من هادو غادي نجاوبوا على 4 ديال لي كيسيون بثلاثه ديال الطرق مختلفين بثلاثه ديال الطرق مختلفين غنبداو بالطريقه الاولى هي السهله ومن بعد الطريقه الثانيه والطريقه الثالثه غنبداو بالطريقه الاولى او الطريقه الاولى غنستعملوا فيها انترنت دونك الطريقه الاولى غادي تاخذ مثلا انجينيور انفورماتيسيان غادي تجوجلها تلوحها في جوجل بطبيعه الحال تخلي لي بوبليسيتي اللي تكونوا الفوق ياك وغادي تاخذ لي 3 بروميير باج اللي تطلع لك من جوجل غادي تكليكي عليهم غادي تقرا دوك لي 3 بروميير باج من الاول حتى الاخر بطبيعه الحال نستعملوا جوجل بالفرنسيه ونستعملوا جوجل بالانجلي لانه خاصنا واحد اون ريفليشي دابا على لافنيير ما تنساش 2020 2025 دونك بروبابلمون داكشي اللي واقع دابا في الامريكان يقدروا نلقاوه في المغرب في 2025 سا بو ايدي دونك جوجلنا شفنا لي 3 باج غادي هاد لي 3 باج غادي تقراهم وبغيتك تجاوب على 4 ديال الاسئله في هذا الدومين مثلا بوغ انجينيور انفورماتيسيان ناو لا بروميير كيسيون سميتها ناو يعني دابا اشنو كيقولوا على انجينيور انفورماتيسيان اشنو كيقولوا في دوك لي زارتيكل مزيان ما مزيانش ناقص خايب تتخلص مزيان ما تتخلصش مزيان سي اون ريفولوسيون غادي تبدل هذا لو دومين ولا ما يتبدلش دونك دو فراز ماشي 3 ماشي 10 ماشي دو فراز جوج ديال الجمل يجاوب على السؤال نعم دابا شنو وقع في لانجينيور انفورماتيسيان دوزيام كيسيون من دابا 2020 2025 اشنو تيقولوا في دوك لي باج على انجينيور انفورماتيسيان من دابا 2020 2025 اوكي سهله قريتيهم خديتي المعلومات اللي كاينين فيهم ما شغلك في شي حاجه اخرى لي 3 بروميير ما تمشيش ليا الرابعه ما تمشيش ليا لا باج الخامسه ولا لا سانكيام ديال جوجل لا الهدف هو اننا ما نتشتتوش في هذه لا ريشيرش خاصنا نبقاو نكونوا تري كونسونطري داكور دونك لي 3 بروميير باج غادي تجاوب ناو دابا من هنا 2020 2025 سي لا دوزيام كيسيون لا تروازيام كيسيون شنو هما لي نوفيل زيدي لي نوفو برودوي لي نوفيل توندونس او لي نوفو كونسيبت اللي بانوا بالنسبه للانجينيور انفورماتيسيان هذا الجواب لقيتيه في هاد لي 3 زارتيكل داكشي اللي بان لك في لي 3 زارتيكل دو فراز ماشي اسمع على فراز دو فراز هاد اللعبه هادي جديده بانت جديده الثانيه حتى هاد اللعبه جديده اوكي لي نوفيل ايدي في لو دومين لا كاتريام كيسيون لي نوفيل ولا لي نوفو ميتيي يعني الخدامي الجداد اللي تيتكلموا عليهم في هاد لو ميتيي في هاد لو دومين هذا ديال انجينيور انفورماتيسيان اشنا هما الخدامي الجداد اللي بانوا في انجينيور انفورماتيسيان بوتيتر ديفلوبور دابليكاسيون موبيل مثلا سور ايفون بوتيتر دي انجينيور اللي خدامين على لا سميتها لي لونيت دو جوجل d'accord donc les nouveaux métiers ديال في هذا الدومين d'accord donc نعاود ingénieur informaticien كنلوحها في جوجل نساو لي بوبليسيتي ناخذوا لي 3 بروميير باج صافي 1 2 3 كنحلوهم كنقراوهم كنجاوبوا على 4 ديال الاسئله السؤال الاول دابا اشنو واقع في الدومين السؤال الثاني 2020 2025 اشنو واقع السؤال الثالث اشنو هما لي نوفيل زيدي اللي واقعين في هذا لو دومين السؤال الرابع اشنو هما لي نوفو ميتي شنو هما الخدامين الجداد اللي بانوا في هذا لو دومين داكور سي تو كل وحده كل جواب من هادو غتكتب فيه جوج ديال الجمل غادي دير هذه بالنسبه للانجينيور انفورماتيسيان ها هي غتعطينا واحد لاباج واحد الورقه مزيان
Le deuxième domaine, علاش خدام قلنا هو في l'exemple هو la pharmacie. Donc dire pharmacie ou la pharmacien. غادي تشوف la même chose. Les trois premières pages, première question, deuxième, troisième, quatrième question. Bien. Ça moi une autre page, mais بعد غادي دوز le troisième domaine اللي قلنا هو conseiller de clientèle en banque ou la chef d'agence bancaire ou غادي تقلب عليه la même chose. 3 pages, ensuite les 4 questions. OK? Clair? Facile. Donc, حبس la vidéo ou dire d'abord l'exercice. مزيان. ندوزو دابا la deuxième source اللي بغينا ناخذو من هاد les informations على المستقبل ديال le marché. La deuxième source غادي ناخذها من les magazines المجلات. Alors غادي تمشي غادي خصك تشري 3 ديال المجلات. وحده مغربيه، وحده فرنسيه، وحده امريكان. Alors الاولى غادي تشري la vie économique ديال هاد السيمانه. D'accord? La vie éco. Ensuite غادي تاخذ la سميتها challenge بالمagazine français hein. Ou la troisième غادي تاخذ Wall Street Journal اي Wall Street Journal ديال اليوم. دونك هادو غادي تلقاهم غادي تمشي في المدينه عندكم اكبر واحد كيبيع الجورنالات فيهم غادي تلقى عنده لا في ايكونوميك كتلقى عنده تشالنج تلقى عنده الوول ستريت. دونك ما لقيتيش عندهم الوول ستريت تقدر تاخذ الفاينانشال تايمز مزيان حتى هو اون انجلي. ما لقيتيش الفاينانشال تايمز خذ واحد بلونجلي داكور مهم واحد بلونجلي. اوكي دونك لا في ايكونوميك تشالنج وول ستريت اور سميتو اور فاينانشال تايمز مزيان. الوغ الهدف ديالنا انا غادي تقراهم وي غادي خصهم تقراهم اي اون فوا قريتيهم الهدف ديالنا دائما هو عندنا 3 دومين محددين سون فيكس لي دومين ما يتبدلوش انجينيور انفورماتيسيان فارماسي و شيف داجونس داكور. دونك هاد لي 3 توجور لو بوت هو تجاوب على دوك 4 ديال الاسئله. ناو دابا 2020 2025 les nouvelles idées, les nouveaux concepts, les nouveaux produits. Ou le quatrième, les nouveaux métiers, يعني الخدمات الجداد اللي تزادوا في دوك لي دومين. انطلاقا من هاد لي 4 ريفيو. اوكي مزيان. دونك هادو غادي يتزادوا على دوك لي باج قلنا الوراق كل وحده درنا فيها شاك دومين. دونك هاد لي شاكون غادي حتى هي نجاوبوا بجوج ديال الجمل ماشي بزاف بجوج ديال الجمل غادي يتزادوا هنا في لا دوزيام. تقدر دير الاولين بستيلو زرق واخرين ديرهم بستيلو خضر. من بعد غادي نزيدوا عليهم لا تروازيام ميثود باش يبانوا لينا هاد لي 3 دومين مزيان في لافينير ديالهم مزيان. اوكي دونك هادي لا دوزيام ميثود باش ناخذوا اون ايدي على كومون سا فا اتر d'ici 20 ans d'ici 10 ans en 2020 en 2025. مزيان ندوزو دابا لا تروازيام بارتي. Alors la troisième partie غنستعملو فيها لا ليست اللي درتي في تين واي بي او عقلتي عليها قلنا دير واحد لا ليست ديال 10 ديال الناس في العائله اللي يقدروا يعاونوك في التوجيه. الوغ في هاد 10 الناس بغيناهم يعاونونا في هاد لي دومين. الوغ عندنا لي دومين هاد لي دومين. الوغ لا بروميير كيسيون واش هاد 10 الناس اللي اختاريتي خدامين في هاد لي دومين. الا خدامين في هاد لي دومين مثلا فيهم ان انجينيور يقدر يعاوننا فيهم ان فارماسيان مزيان فيهم ان شيف بانكار مزيان. وإلا ما كاينينش الوغ الا كاينين مزيان غادي ندوروا ليه تليفون السيد ولا غادي نمشيو عنده للدار. هو يمكن ولد عمتك ولا يمكن ولد خالت مرات ولد خالك بعيده. بون تو فا تيليفوني تمشي عندهم للدار الله يرحم الوالدين. عرفتي بغيت نطرح عليك اوعر سؤال يمكن في حياتي بغيتك تعاوني فيه هو التوجيه. الله يحفظك انا نخلص عليك في اي كافي بغيتي في المدينه او عرا كافي غادي تعرض عليه بغينا نمشيو نريحو هنا في ماكدونالد نريحو في جون سا ريان في
ان تري بون كافي وغتعرض عليه وغادي تمشيو لتما غتريحوا ترونكيلمون غادي تسولوا على هاد 4 الاسئله. ناو 2020 2025 لي نوفيل زيدي لي نوفيل برودوي اللي كاينين في لو دومين ديالهم و لي نوفو ميتيي اللي تيبانوا ليه. داكور دونك لا بدا هاد الناس اللي غنسولوا يكونوا في هاد لي 3 دومين. ما يمكنش نسولوا ان شيف دو سيرفيس في الدوله في المينيستير دو لاغريكولتور نسولوا على لانجينيوري انفورماتيسيان سا مارش با. دونك يا اما من بين هاد العشره عندك هاد 3 الناس تقول لي باهي ولكن انا بغيت ندير شي حوايج اللي حتى شي واحد في العائله ما دارهم. مزيان كاين حل اخر. الوغ دونك هذا الحل الاخر الحل الاخر اللي خاصك انت ديرو ما يديرش شي واحد اخر. ما عندكش فورماسيون في العائله بون غادي تمشي للضرب جريه المرجان غادي تاخذ واحد البلاطو ديال الشوكولا كاينين ب 150 درهم. غادي تاخذ هذاك غادي دير لي بابي كادو المسائل وغادي تمشي تشوف واحد الصيدليه مخيره اللي مشيه اللي عليها الحركه غادي تشوف حتى تكون القضيه مرخوفه شويه وغادي تدخل عندها. بغيت نشوف الفارماسيان ايام فلان الفلاني عافاك الله يرحم الوالدين ان بيتي كادو بغيت نسولك على التوجيه ديالي راني واحل في التوجيه وبغيت فريمون فوتر ايدي على لا فارماسي كي دايره. داكور دونك عطاتها الكادو عافاك عطيني واحد نص غادي تعطيك واحد نص ساعه ولا عرفتي تهضر تقدر تعطيك حتى لساعه تقدر هي تعرض عليك على كافي وتريح معك حتى تشرح لك مزيان اشنو واقع. وانت ديما السؤال عندك عندنا لي 4 كيستيون ناو 2025 les nouveaux concepts, les nouvelles idées et les nouveaux métiers. D'accord? La même chose, بغيتي تشوف لا ميديسين غادي تمشي غادي تخلص بغيتي دير كارديولوج ميديسين القلب غادي تمشي غادي تخلص واحد الفيزيتا 200 درهم وغادي تريح وتمشي عند الطبيب تقول ليه الله يرحم والدين انا ما مريض ما والو بخير وعلى خير ولكن بغيت الله يرحم والدين نتشاور معك في التوجيه ديالي عافاك فوالا تخلصهم لي فلوس بيان سور وغادي تريح غيعطيك على الاقل واحد نص ساعه. وإلا عرفتي تهضر مزيان ووجدتي الاسئله ديالك هو يقدر يزيدك يقول لك وانت نخرج ندير يهضر معاك سير بلاص يقول لك وفي العشيه فاش نخرج من الكابيني تسناني مع 6 العشيه نكمل معاك الهضره. سي نورمال خاصك انا انجينيور ما لقيتيش غادي تمشي للسونتر فيل ديالكم غتلقى فيها دي بيرو دانجينيور لا ميم شوز ان بيتي كادو دو شوكولا غادي تدي وغادي تقول الله يرحم الوالدين عاونوني. بزاف الناس باغيين يعاونوا الناس راه باقي الخير ويعاونوك الا عرفتي تهضر ولا كان عندك لو كوراج باش تمشي عنده وتدي معاك ان بيتي كادو. داكور وتعرفك تهضر ووجد لي كيستيون ديالك لا عندك دوط كيستيون زيدهم حتى هما مي لي بلوز امبورطون هما هاد لي 4. داكور مزيان ميم شوز بور لو شيف دو بانك غادي تسناه حتى يكون خارج من غادي تدخل البنكه تشوف الشيف اين هو وغادي تسنى حتى يخرج مع 6 العشيه وغادي تمشي عنده فوالا لو بيتي كادو ريح وعفاك dans un café ensemble et il va le faire et il va t'aider حتى هما. دونك كل واحد من هاد لي 3 بيرسون غادي يعطيك حتى هو تجاوب على لي 4 كيستيون وغادي يعطيك حتى هو لي ريبونس غادي تنوطي لي ريبونس ديالهم على في لافيش ديالك. بين قوسين ان تروك تري امبورطون اون بيتيت استيوس بور توا فاش تكون كدير هذا لو طرافاي مع اون دو اون انتروتيان تي معاك بورطابل وسجل داك لو ديالوج سجل داك لونتروتيان سجلو باش من بعد حتى الا نسيتي شي ريبونس ولا هذا تلقاها مسجله عندك tu peux revoir le truc. داكوغ سجلو ما فيها باس ما غاديش تلوحها في يوتيوب ولا تلوحها ليه في شي قنت لا سي جوست بور طون يوتيليزاسيون بيرسونيل. اوكي الحاجه اللي بغيت ناكد عليها هنا ان هاد ليتود دو مارشي ما خصهاش تاخذ ليك 3 شهور ولا 4 شهور لا نورمالمون غتاخذ ليك 3 ايام با بلوس. جوجل غادي ديرها اليوم غادي ديرها دابا اون فوا عرفتي لي فيديو غادي ديرها دابا. لي بيرسون alors non plutôt les magazines غادي تنزل هاد العشيه غادي تمشي تشريهم هاد العشيه ماشي غدا ماشي بعد غدا هاد العشيه غادي تمشي تشريهم. داكور وغادي تبدا تقرا فيهم هاد العشيه
وغدا غادي تساليهم باش يكون عندك لي ريبونس ديالهم. لا تروازيام شوز، ثلاثه الناس عرفتهم، عندك لا ليست ديال 10 الناس اللي درناها في لا دوزيام بارتي. دابا بانوا لك واش كاينين ولا ما كاينينش. اليوم في العشيه غادي تشوف شكون خاصك تسول، فارماسيان اللي قريب ليكم، الطبيب، الانجينيور اللي قريب ليكم، جو نسي با، لو شيف دو بانك اللي قريب ليكم اكسيتيرا. داكور. اي لا ميم شوز غتضرب اليوم في العشيه المرجان غادي تشري لي بيتي كادو اي غادي تاخذ مع عندهم رونديفو، واحد دير مثلا واحد اليوم، واحد بعد غدا، واحد بعد غدا. داكور. الا كانوا في العائله مزيان غدور التليفون، انا غنجي عندك عافاك شي وقيته غدا الله يرحم الوالدين باش نريحوا اونصومبل ونهضروا. ما كانوش في العائله بون سي با غاف. اوكي مزيان. دونك هنا تكلمنا على لو ديرني سيركل. دونك دابا انا لو سيركل انت، لو سيركل ديال الوالدين مالين الطا، و لو تروازيام سيركل هو ديال لو مارشي. دونك هنا الوغ السؤال اللي كيتطرح دابا انا عندك يمكن هو واش نقدروا نستغناو على شي طرف من هذه المعادله؟ الجواب هو لا. لا ميور اورينتاسيون اللي تقدر دير خاصهم يكونوا فيها بثلاثه. دونك احسن اختيار في التوجيه ديالك غادي يكون في السونتر، يعني في التقاطع ديال هذا السيركل بينك انت وبين الوالدين وبين لو مارشي دو ترافاي في لو سونتر تما. دونك دابا منين غادي اون فوا غادي تسالي لا بارتي ديال المارشي غادي يبدا تيبان لك ان لي دومين، لي 3 دومين باش بدينا في الاول، واحد فيهم بالضبط هو اللي غادي يكون في السونتر ديال السيركل، في السونتر في التقاطع ديالهم واحد بوحدو. الاخرين يقدروا يجيو على اليمين شويه، يقدروا يجيو على اليسار شويه، قراب لو سيركل ديالك انت، ولا قراب لو سيركل ديال الوالدين، ولا قراب لو سيركل ديال المارشي، ولكن اقرب واحد منهم الوسط هو اللي خاصك تاخذ انت، هو اللي خاصك تاخذ انت. داكور. كان السؤال الاخر كيتطرح هو واش بوسيبل كوميم ان ناخذ واحد اللي من غير ما يكونش في هاد الجوج، يعني يكون مثلا اختيار ديالي خاص واخا الوالدين ما باغينوش، واخا في المارشي ماشي هو هذا. كان عندي دي زيكزامبل بحال هكا. مثلا انا فاش تلاحيت في لافونتور باك ليبر جوستومون اعتمدت اونيكمون على لو سيركل ديالي، انا عاجبني داك الشيء، هما اللي نضطر ما حاملينوش ما عاجبينوش ما والو، الوالده والو ما عندوش معاه. لو مارشي دو ترافاي حتى شي واحد ما عمرو ديجا دار دي فورماسيون سور انترنيت وباعهم، ما عمرها وقعت في المغرب حتى جا باك ليبر عاد ولاو لي فورماسيون. دونك اعتمدت فيهم اونيكمون على موا ميم. مي ça a été un travail énorme، بزاف ديال الخدمه وبوكو دو موتيفاسيون باش تمشي في هذاك الطريق، وتسنى وتكون الصبر باش تخدم اليوم، وتسنى نتيجه الخدمه من دابا عامين، نتيجه الخدمه من دابا 3 سنين، ويكون عندك داك اليقين انه راه غتوصل. دونك هذه ماشي عند كل شيء. داكور. دونك اي واحد من هاد الثلاثه خاص كتقدر تدخل في داك مثلث الضياع. بون الا عندك شخصيه قويه ثابته واثقه من راسك تقدر تسلك راسك، وبزاف الخدمه وبزاف الصبر تقدر تسلك راسك. ولكن بالنسبه لك انت دابا 18 طون، احسن حاجه هي انك تكون في التقاطع ديال هاد لي 3 سيركل، انت الوالدين و لو مارشي دو ترافاي. هذا اسهل واحد. دونك فاش كتحترم هاد لي 3 كيكون الاختيار ديال التوجيه ناضي، تيكون كل متفقين عليه انت الوالدين، لو مارشي دو ترافاي تا هو على فان ديال كون تو طون ديبلوم وغادي تمشي تخدم، tu vas trouver facilement du travail. alors بان لك دابا اشنو اللي كنخلعك في التوجيه، بان لك علاش منين جا الخوف من الغلط في التوجيه. الخوف من الغلط في التوجيه جاي من انه التلاميذ ما عمرهم فكروا في لو سيركل ديال الوالدين مالين الدار ودخلوا في التفاصيل ديالو اشنو بغاو الوالدين. حنا دابا دخلنا ليه في الجعاب ديال التفاصيل ديال داكشي الصغير
اشنو بغاو كي الخوف من الغلط في التوجيه كيجي من لو مارشي منين التلميذ ما كيديرش لا ريشيرش ديال المارشي بطبيعه الحال كيخاف لانه تيقول ما طالع في شي وقع واش نلقى خدمه ولا ما نلقاش خدمه اكسيتيرا عطيتك 3 ميثود ديفيرونت باش نجمعوا معلومات كافيه في 3 ايام على الدومين فين غادي عاد الاكبر غلطه اللي واقعين فيها التلاميذ هي لو فيت ديالهم لو سيركل ديالو هو باقي هو ما تبتوش لو سيركل ديالو هو باقي ما دارش تن واي بي او ما دارش لي 3 ليست كون في دونك ما عرفش بالضبط فين غادي اوكي دونك حنا دابا درناهم بانوا لك لي 3 سيركل وبانوا لك لو سونتر ديالهم لورينتاسيون دابا اللي كاينه في السونتر هي باش علاش غادي نتكلموا هي اللي غادي نتكلموا عليها في لو ريست ديال لي فيديو في لو ريست ديال الاجزاء ديال التوجيه السريع وبالضبط في الجزء الجاي غادي نتكلموا على لا ميثود دو لا ليست دو سون هاد لا ميثود غادي ناخذوا هاد لورينتاسيون دابا علاش تكلمنا وغادي نقارنها مع اون اورينتاسيون اخرى كنسميها لو دومين انكونو لو دومين انكونو هذا لو دومين باقي ما عرفتيوش دابا غادي نحاولوا نقارنوه مع هذا لو دومين دورينتاسيون اللي حددنا دابا في لا فيديو اوكي دونك نتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين بارتي بالتوفيق